كمال دلوقتي هو فاتح فيديو لايف وقاعد عمال يهري كده في كلام. فانا عاوز اقول لك كلمتين يا ابني، انت اصلا كذاب في كل كلمه دلوقتي انت بتقولها، انت كذاب. بص يا حمو، انا محترم جدا يعني، وسكت كتير جدا على اهانات الناس وقله ادب الناس. بص يا بيك، انا ممكن اطلع على الفتك واقول لك ابو كرش ده كله كلام قله ادب، انا ماليش فيه، انا بس طالع ارد على كلمتين على اللي انت قلتهم وخلاص، فاهم؟ عاوز اقول لك حاجه، مسائل الناس واللي انت بتقول عليه ده كله عاوز تقفله، لو تعرف تقفله خش اقفله، قناتك دي كلها خش اقفلها لك. ما تطلعش بس تتمسكن قدام الناس وتقعد تقول تتتا ومش تتا، انت اصلا كذاب. يعني انت اصلا كذاب، وكل شويه تستفز الناس بالصور وبعد كده ترجع تتمسكن لهم. مش مبدئي دلوقتي، عمر كمال بيحطني في شغل، الشغل ده بيه كلف فلوس. عمر كمال يا بيك اللي انت بتقول عليه اللي هو بيجمع فلوس مش بيجمع فلوس، عمر كمال اللي انت معلمه اللي انت تقول انت تقفله ده، وانت طبعا لو قفلت طبعا اول محارب وانا اقفل لك برده كل تراكاتك كده كده اللي انا اصلا